أنا أبسدت كوينة نص بعد خوينو بعد خود اللي زي ده له أنا سلزف كروجن درجة أجدي ده ودي اللي كده في النابل كوا مس عسرت زخونة أوالدي جناجن مس والدي حتر سلام تا أي رسعكون في توات خطاتلتين كعب سلام متأخو نلو معلت حزلكم سمت أخو مدب انتاي تمخرون الزبل حنت حافتي الصحافة لي زانتا أي حزلكم هزي كم تقول جيزي زانتا أنبيا مسود أخو حسابي ككافلاي سخاتكم زانتا أساميكم مسود أخو حسابكم من مخرخو من أبكم انت نختصفر الله أقدمه بتحتنا كلا بوكم فتو نبزنا إذا حفتنا زانتا كبلكم سنة مكتتال زانتا كم زي الزبل أبواي بالستي بتعم إيه الزفتوكي مخرخة داسي الزبلني يغني اللي زحفتي أنا أفكارن هيروني نشدش دعامة سانحنا بقى أبواي إحصر كبللكي أبرسي بزحاتي جانا جنيرو أنا جن بتعم إيه زفكرونير كده فنت بالكوا إشي كرتانا بلم تملي سوي جانا جن أحمي ما بيلوني بقى فقر الزبها لأينا ورن كم استرجع هو نتغم أي غريبني أنا جن كرشي هبيو أي فلتن على ميلو صحفة بيلو هل ميبن ويا فقر يبلو أبحى مجتمعالتي يملس لي مسمر النهار ليه أي ملسن كرم يبلني سلكن تدويلو لا 10 دقيقة بتا أيو زوج عني شاو يبلني كل جيزي قدي فيو مسحاد ودي لا لمو نحاد عمد كم حاو أيو زوج عني نيرو جيزي يهبني كسكاب كلتها ساعة يوج عني مسمر انت وزعي نابي دعوت إخي نابي كيدك إنها بلا يحبرني يجنا غلي مخرني أنا لا جيزة سلزهبني مسو انت هوينا سلام يسمعنا نيرو حدا معلتي بس حوف يفكرك إيه أنا حدا عم سخون حبيك أيام باري بلني أنا ون حق وسيلة ناسيك خوني من نيوس للزنابركو كم حوا أي زريعة كانيرة كنك حاسبو ليبلو نقر قوال كوين النمبر يفوتو أي نيرة كابو سومون مسكبرنا إشي ليو بحنساب كويننا بكا أبوي يواه فكاريو اتازد لياك قبر اللي أيو دس بلو مسما زورون حواتون أفاليتوني أنا لا أفكريو بكا أي غيرن سمع غيرو الناس سرحة مسؤوك وعلي وزدالين جقنا سرح زفوتي لبامي صبغنا غزلنا أنا زخونة أقام يقات منمو جوالي توسدني بخمو تتافينا أنا قل مس بيت السبي أي فالت كوانير تاني غو مستفاخو نزت أيغو سبسين كابو جوال مسقزاهو مستو قدي فيو زنبركو أفكاري يدول الليمو نافي غكي يفكرك إيانا بلا مالي سني نافغري أتواني تمالي سيو دحار أتحاد زفكر النور دخع يرخبني فرين دحاتيتني يملسلو نبيت في خطأ أنا تجأني غيب لنمو أنا والنقيريو زقات أمن الشجر أجوخي بقى كم قدمنا نخوني يبلني الشيلة نخلت يوم أنا وني جنوم نيرة جن أتطافي أيو زنبركو أيو زفكرني أتحاد خعا أي يفكرن أنا نتو زي يفكرني أفكيريو نتو زفكرن دمع زي يفكرو تعنق عيلوني نتو زفكرني يواه أنا أي يفكركن كم مجمريا زنبرنايو مخان أبيني يبلو جيزي خا كتفعلك أيدلني يبلو بقى دنجيزو انتي غيركي أنا كو يفكرك إيه يبلني لبي أبيني نعاها مفكار يفلطيو قلنا يحلو في وتي كل نجار نجيري إيه نتحاد ودي سلزفكرو بعد ودي إلي بقى دس كيبلو إيه ودي إلي حزون درجة مسكولنا أيو درجة مسكولنيو زحدر أبعد إيه زلو بقى أدكم بيلوني أنا أبسعد إيه زلو إنا قدي فيو بلوكي لي أي نتو زفكر النقعة أي فكرة كان مسبلكو أي رحقن بقى يدول اللي أجوخي بلني انت طفي ألا بدرغ يدول اللي يفلت إيو كم زتحاصخو قن أي رحقن أنا كميل لخو مسبعيكي بلنمو تفلالين أينا مسبلكو انت يكوينكو يبلنمو بقى أي تسمع معنا مسبلكو أموناتي كتكوني منيك إيه يفكرك إيه نيرة حزي مسايكوني انت قديفكي يبلنمو كمي غير كاخت آمنني إخام ويبلمو تأقام يبلون بسلكي يخكو سوقعي نيركندر بأكال زي رخبكيوكو كلنا نقبرو نقري خجيركي أنا أي تغيم كون كسكاب حزون أي رحاق كون يبلنمو إشي لا تملي سيو كم نايك أدمو إيه زلو بكا أي تغيرنن كيزي هابني كالتفكي أي توصي يبلني بحادة إنا زلنا أناون بكا أفكيريو لا نع إجازة أي يبلنن كاب قدمو طعي سبيو بالصروف فليز بلاي إنا أبوه مخرز دالة خلو مزعين أبصرح خريئكي بلنلو بأكل أي نفالتن نسو إقامة زلهو أيو أي فكرة كان إليو سلزنا بركو كتحزني يخيل دي يخون كلاي كم نايك أدامو كم زفكر النخا بمنتاي كفتنو إنا قولعة بتعم إيو زفوتو كاب أدامو قولعة كولدلو إيو زدال نيرو حزي حد عامة تسبين نمو كولدل كأي يولومو إشيخ تسبيك إيه
ፀገም ይብሉን ናተይ ምዃንኪ ከኣምነክ እንተኾይነ ቆልዓ ምስ ወለድ ክለ ይብለኒ ገዲፍ ክነ ከምዘይ ትኸዲ ይብለኒ ኣበዋይ ኣብዚ ሕልኪ ይቅርታ ዛንበይተይ ዝብል እዩ ዛንታኣ ኣነ ኩሉ ግዜ ሕቶ ዝፈጥረለይ ዘይርድአኒ ክሓቶ ዝደሊ ነገርሲ ሓደ ፍቃረት ሕዛ ወይ ከምዚ ሕጂ ዘሎ ንሳብ ስዑድ ንሳብ ዓዲ ወይ ከዓ ክልቲኹም ኣብ ስደት ኮይንኩምሲ ብዝተፈላለየ ጋጣሚ ፍቕራዊ ዝምድና ጀሚርኩም ኣየፍቅረክን ኣይግደሰልክን ብዙሕ ባህርያታት ትርእሉ ንኣብነት ልክዕ ከምዚ ሕጂ ፅሒፋቶ ዘላ ምስ መዓተ ዋልድ ጀናጀን ምስ ብዙሓት ኣዋልድ ከም ዝሓደር ትፈልጥ ኦንላይን ከሎ ኣብ 5 መዓልቲ ዝፀሓፈትሉ ፅሑፍ ከም ዝምልሰላ 10 ደቂቕ እውን ዕሊሉ ከም ዝዓፅዋ ካብኡ ዝበዝሕ ክዕላ ከም ዘይደሊ እናፈለጠትሲ ስለ ዘፍቀርክን ጥራሕ ከምኡ ዓይነት ባህርያት ከም ዘለዎ እናፈለጥክን ከም ዝንዕቐክን ከም ዘይግደሰልክን ከም ዘየፍቀረክን እናፈለጥክንሲ بعد ودأ الليلكن أجديدكن بعد خمس ودأ لكن زي حسب اللي خمس حسب اللي غيركن بعد خمس ودأ لكن مقبار ترجموا انتاي مال انت عين التغمس اللي زلوا يخرج أنس اللي زي خيل مالتيو برجس بعد مودا استفعل عليه تغمتات كهلو يخليو حدا بهلنايو بستفعل عليه مخنياتات ون بزحات فقرات أو عادي يخون بسدت كوينهم قدم مرعوم حس أي أسرو قدم مرعوم بعد يودعي نجرجن إزيوم سلز فقرو يتودي سلز فكرة سلز قدسلا سلز دليا بستفعل عليه مخنيات بزخلتنا نفلت تغمتات سلز اللو بعد خود الكيلو بعد يودعي نجرجن دقي مخحتة كنزدلي ودي كسكع بعلو بعد خود الكي إيلو زحاتكي نمنتاي خن زي تصبيع أيفكرك إنه يقدس هالكن دليته يقولون بعد ودي الكسي دليته غيره يخلل قابل عليه خزنة برا فقره غيره يخلل قابل عليه خزنة برا نعقت ناب كبره غيره يخلل كاب مجمري وحده ودي حنتو قال اندحر داب على أجد ديدا نسخ حتى زقبو أزنا برا حتى تحطو اندحر دا نسخ خفل لا زقبو أزنا برا واقع نسات خفل اللخينا بعدي ود الله قال كداني إسر الله يولد الله قابل علي أزنا ورو رديت قابل علي أزنا ورو بوتا كتقيرو أي تخلن أكواداس بزبالة أنا نعغا بزبالة قابل علي أزنا ورو ميزان نافخوسة يزخيد حنتي زي العلاز سانت هذا حسرت سبكم زخونت كسمعوا أي خنت جورا كم زعينت بهريات نحرها ليكن مالتي وديخون قاليخون نافي وتكازمت سب شح ولا ملاخيخون ولا شح بقى تصبوا زبها النجاريها اللوسي دالي نافي وتكخمس عدل كتولك يزف الآن بقى دالي يخبرك دالي يقدسلك دالي نافي وتكيمزا صبو يخبرك أيو كورب بخبرة ملسلو يقدسلك أيو تقدسنته بتقدسنت ملسلو أنا زأمن له مالسيو حدا سبت تقدسلك نسخاون تقدسلو تخبرو كورب بخبرة ملسلو أي خبرك أنا يقدسلك نسخاون بزي مقداس يخاط تحاور زلك يزف الآن مالتي منم يخون منم ولا شح ولا ملأخ يمسل ولا زخون يخون سي بفلاي قوال نستيت خوينان ودي نزي دلي أو ودي بتفطرو بعلو دليو زخون نجار كتجوري يزدلي دليو أفكيرو حاسيبو وسينو بعد خود زدلي بعلو نحرد قبل عليه حق أن يفقرها الليو زخون نجار كتجور نحرد دليو نسخنا لمنكي نسخي أتجورنا بالكي نسخ بحيلة جديد كزي كونه بعلو خجوري يزدلي سلازي حدا خجورو زقبو نجار كخبرك يخون كقدسلك يخون كفكرك يخون جزي خبرك يخون بعد خود الكيخون بعد خسك عزة تجورا عدل هاو أي قد سلكنن أي خبرك كنن ينعغ كنيو إتا كافتا زعاوية جيجا عباي جيجا توسن أو السنة إسا أو زي يفكركن بعد خننا لمن كنا في وقت كن زمس أخنا لا معلتي إتا أو زي قد سلكن تقد سلي نابلكن نزي قد سلكن ز خبركن ز حليلكن ود قديفكن نزي خبركن نزي قد سلكن ودي مدوال المصحف نزجمر كنا لعيلتي خن بمجزا إيدكن كبرخن تحسرو بمجزا إيدكن كم زنعغكن بقى نعغت الناس تأنا قدكن حسرت الناس تأنا قدكن كتكدا ندحر أدلي خن كم زخجل أنا خو عينة ودي نابي وتكن ندحر أتقبلكن يو سلازي ز خبركن قديفكن زي خبركن كابت قدسا أي خبركن ندحر تفكر أخين كن ندحر ترسع وتتسجمكن ون واجا خفلا قرط قبيلكن كخفل زقبو واجا خفيلكن كافي وتكن رحقو ندحر أبزخنا نجار لك خمس حفتنا تافي خن خن أمون من تاي تافي خيلو أونلاين كله خزي تقدس الكي أي ترسعني ذكرني لزمت أكن حر أخوينو بتاز خدا بتات أفي خيا زنبركي نوعون خطر السعيخي مسليخون دمسيخون خيتر أي وسين كتر حقية زلك مبر عندنا خعا يفكركي أنا ولا سلسة ملسكي أي ترسعني سلزبلك طرح ندحر أعمل لسكيو زخبركي لك خمس حفتنا زخبرك تقبلي تخيلن زخبركي زفكركي
ናብ ህይወት ክትምጽእ ኣይትኽእልን ንዕኡ ኢኽና ተኸተልክ ትነብሪ ስለዚህ ላይ ብፍላይ ከምዚ ዓይነት ባህርያት ዘለዎ ምስ ብዙሓት ኣዋልድ ከም መማረፂ ዝሕዘኪ ምስ ብዙሓት ኣዋልድ ከም ዝሓድር ከም ዝዝሙ ናፈለጥኪ መኺርኪ ተቐየሪልኪ ክቕየር ዘይኽእል ባህርያት ከም ዘለዎ ናፈለጥክሲ ብመሰረቱ ሓንቲ ጓል ዝግደሰላ ዝጭነቐላ ድኽመታ ድኻማ ኩሉ ስምዒታ ተረዲኡ ኣጅኹ ዝብላ ዝሕብሕባ ዘፍቀራ ግዜ ዝህባ ዳ እምበር ከምዚ ምስ መዓት ኣዋልድ ከም መማረፂ ዝሕዘኪ ክቕየር ዘይኽእል ባህሪ እሞ ከዓ ናይ ዝሙት ባህሪ ዘለዎ ወዲ መሓዝ ማለት እዙይ ጌጋ እዩ ስለዚ ለሚንክን ናብ ወዲ ኣይትኺዳ ወድና ለመንክን ብዓድኹ ውድአልክን ወድና ለመንክን ክግደሰልክን ግዜ ክህበክን ኣይትግበራ በቃ ብዝተፈላለየ ጋጣሚ ብጌጋ ኣፍቂርክየ ኣለኺ ምርጫኸ ጌጋ ምዃኑ ምስ ፈለጥኪ ከምዚ ሕጂ ንዕላማኸን ክትብላ ዋጋ ትኸፍልኡ ዘለኽን ንዘየድሊ ሰብ ካብ ህይወት ክንኽተውፅኣ እውን ዋጋ ከፊልክን ንመጀመርያ ንመወዳእታን ግዜ ኣርሐ ቀቢልክን ካብ ህይወትክን ምውፃእ እዩ ስለዚ ቀዳምነት ደስ ዝበለኒ ነገር እንድሕር ደኣነ ድሕሪ ግዜ እውን ካብ ብሎክ ከፊትክም ስለመነክ ዘይተዓርቕክዮ ብሎክ ምግባርኪ ፅቡቕ ውሳነ እዩ እንተ ናይ ዝሕጂ ዘሎ ወዲ እውን ምኽባሩ ንዓኸ ምግዳሱ ምሕላዩ ፅቡቕ ደስ ዝብል እዩ ዘለዎ ባህርያት ደስ ዝብል እዩ ነገር ግን ናብዛ ዘለኸያ ስራሕ መፅእ ክርአየክ ምባል ኣነ እውን ኣይደገፍክዋን ምክንያቱ ሓደ ብመልሓሱ ጥራሕ ክትርእየ ዘለኸ ንዕኡ እውን ናይ ተግባር ነገር ኣይረኣኸሉን ዘለኺ ብሓቂ ከም ዘፍቅረኒ ብኸመይ ክፍቱነ ይኽእል ብዝተፈላለየ ነገር ብዝተፈላለየ ሜላ ከምዚ ገይረ ፈቲነዮ ከምዚ ገይረ ፈቲነዮ ዝብላ ብዙሓት ካባየ ተምሃራ ዝብላ ይመፃ እየን ስለዚ ሓደ ካብኣተን ጓል ጥበበኛ ስለ ዝኾነት ብዝተፈላለየ ጥበብ ጌር ክረአዮ ናብ ስራሕ ክመፅዩ ንኽርአየክ ግን ኣነ ተፍርሕያ እየ ዝብል ዋላ ናብኡ ከይድኪ ምርኣይ ይኹን ምርኻብ ይኹን ዋላ ናብኡ ክመፅዩ ምርኣይሲ እንተዘይትስማዕምዒ እየ ዝብል ማለት ዳዓረብ ኮይንካ እንድዒ ኣነ ኳ ብዙሕ ዳዓረብስ የስግእ እዩ ኣይብልን ነገር ግን ንሕማቕ ይኹን ንፅቡቕሲ ናብኡ ክመፅዩ ብምርኣዩሲ ምንም ዝቕየር ነገር የለን ድሕር ዳኣ ዘፍቅረክ ኮይኑ እየ ዝብል ብሓፈሻ ብመዓልቱ የፍቀረካየ እናበልኪ ምሳኻየ እናበልኪ ብመዓልቱ ኣይደልየካን እናበልክሲ ዝኾነ ህልኽ መሳል እውን ከይህልዎ ተጠንቀቕሉ እየ ዝብለኪ ተቐዳዲምኪ ሕጂ እውን ውሳነ ተዘይትውስኒ ርግፀኛ እየ እቲ እውን ብመልሓሱ ብዙሕ ነገር እናርአየ እዩ ናብ ፍቕሪ ከም ትኣትዊ ከም ተፍቅርዮን ከም ትኽተልዮን ገይርክ ዝኸውን እዚ እውን ብመልሓስ ኩሉ ሰብ የፍቅረክየ ማለት ይግደሰልክየ ማለት ዝቐለለ ነገር ስለ ዝኾነ ሕጂ እውን ብመልሓስ ተታሊልኪ ሕማቕ ውሳነ ከይትውስኒ ዕላማኸ እናሳኽዓኺ ብዙሕ ነገሩ ተዓዘብዮ እምበር ተጠንቀቒ እየ ዝብለኪ ንሎማዓልቲ ዝነበረትና ፃንሒት እዚኣ እያ ትመስል ኣብ ቀፃሊ ቪድዮ ክስካዕ ንራኸብ ሰሰናይ ንዓኹም ባይ ባይ